السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى اني نلقاكم بصحه وسلامه. معكم اختكم صهيب وساره. اليوم البنات بغيت نشارك معكم وصفه اللي كنعتمد عليها في البيت ديالي وكنعطيها للوليدات ديالي بالاخص في هذا الوقيته ديال البرد. كما كنعرفوا هذا الوقيته ديال البرد والشتاء كيقواو فيها دوك الامراض ديال الزكام، حتى الناس اللي كيعانيو من الحساسيه ديال الصدر. فهاد الوصفه البنات اللي نقدر نقول عليها انها دواء شفاء غذاء، اي حاجه ممكن تقولوها على هاد الوصفه. وهاد الوصفه راها قديمه البنات، راه كانوا كيستعملوها الاجداد ديالنا قديم لهاد الامراض بالضبط، يعني وبالاخص في هاد الوقيته ديال البرد. وما نحتاج نعطيكم يعني نهضر لكم على الفوائد ديال التين او الشريحه، راه مذكوره في القران الكريم، راه قسم بها الله سبحانه وتعالى. والتين والزيتون، وحنا غنستعملوه يعني غنستعملهم بجوج، التين وحتى زيت الزيتون البنات. المهم لهاد الوصفه غادي نحتاج الشريحه. انا خديت هنايا شريحه البلديه او التين. غادي نغسلها مزيان ونشفها حتى يحيد من هذاك التراب وكلشي، وغادي نضيف ليها الثومه البنات على حساب القدر اللي غادي تحتاجو ديال اللي غادي تستعملوا ديال الشريحه. وغادي نضيف معاهم الماء وغنديرهم فوق النار حتى يطيبوا ليا مزيان مزيان، وغادي نرجع معكم باش غادي نشوفوا كيفاش غادي نكمل هاد الوصفه. وبعد ما كتغسلوا الشريحه البنات كما شفتوا معايا كيتبدل اللون ديالها، كتولي على هذا الشكل. كتاخذوا كاسرونه اولا طنجره الضغط الا كنتو غديروا كميه كبيره. خديت انايا كاسرونه لان غندير غير كميه صغيره، فغادي نوضع 5 ديال الفصوص ديال الثوم كبار. كاين اللي كنتوضعوا حتى راس ديال الثومه ماشي مشكل. المهم توضعوا الماء وتبقاو مراقبينه، نتوما كتزيدوا الماء حتى طيب الشريحه. وبعد ما البنات يعني بدات كطيب لينا الشريحه كما شفتوا معايا، خصني ضروري نزيد الماء، فضفت كميه اخرى من الماء وغادي نبقى مستمره هكا حتى طيب الشريحه. من الاحسن تستعملوا طنجره الضغط باش يعني كتسر بكم هكذا، يعني دغيا كطيب لكم الشريحه. المهم انا بعد ما طابت ليا الشريحه مع ديك الثومه خديت يعني خليت فيها غير شي شويه ديال الماء البنات، ما تخليوش فيها الماء بزاف، غير شي شويه باش غادي طحنوا بها ديك الشريحه. وكديروها في هذا الكويس كما شفتوا معايا، هذا الكويس هو اللي غنطحنها فيه، يعني بداك يعني هذيك الخلاط هكا اليدوي اسهل. فبقوا معايا. وبعد ما وضعت الكميه كامله البنات وضعتها في هذا الكويس اللي هو خاص بهذا الخلاط اليدوي. فهو الصراحه يعني عملي. فبعد ما طحنا الخليط البنات ديال الشريحه والثومه كيولي لينا على هذا الشكل البنات، كيصبح بحال هكا، راه كيجي غزال غزال. واخا يعني استعملنا الشريحه البلديه لانها ناقصه شويه في الحلاوه، ولكن راه كيجي غزال. من بعد وليداتي كيحماقوا عليك يعني كيبغيوه بزاف. فدابا غادي ناخذ الكاسرونه نفسها اللي كنت سلقت فيها او اللي كنت طيبت فيها الشريحه مع ديك الثومه. غادي نضيف هاد الخليط فيها وغادي نوضع عليها زيت الزيتون. وكل ما وضعتو زيت الزيتون يعني بكثره في هاد الخليط البنات كيكون صحي اكثر. وغادي نديرها فوق البوطه، غير دير ليا واحد شويه البنات غير تندمج ليا مع داك زيت الزيتون. فبعد ما درنا هذيك الشريحه فوق النار غير شي شويه لاننا ما بغيناش الزيت الزيتون يفقد ديك المنافع ديالو. وغادي ناخذ قرعه بحال هذه البنات تكون معقمه، كديروها في شي كاسرونه ديال الماء، تكون يعني كتغلي. غير تغلي عليها الماء بشويه وكتحيدوها كتنشفوها وكديروا فيها هاد الشريحه البنات مع داك زيت الزيتون، وكتسدوا عليها باحكام وكتحتفظوا بها، ومره مره كتعطيو لوليداتكم. المدى الأهمية الصحية والغذائية البنات لهاد الوصفة، كما كنعرفوا راه أن الشريحة وزيت الزيتون راه يعني الفوائد ديالهم راه لا تعد ولا تحصى البنات. المهم البنات صافي كتحتفظوا بها هكا. كاينين الناس اللي كيضيفوا الزنجلان او السمسم، كينظفوه يضيفوا ليه هكاك خضر، ما كيحمروه ما حتى شي حاجه البنات. يعني بعد ما كطحني الشريحه كتضيفيه ليها مع داك زيت الزيتون وكتخلطي كلشي وكديريه في القريعه وكتحتفظي به اما في الثلاجه ولا على برا. راه ما كيخسرش. اصلا يعني راه في الاسبوع الاول اللي كتصايبيه فيه يعني كتقاضى. يعني الوليدات كما كنعرفوا ان الشريحه راه حلوه، يعني كيبغيو داك المذاق الحلو ديال الشريحه، راه كياكلوها يعني بسهوله. وهذه البنات واحد الوصفه
اللي كنديرها انايا، كناخذ قريعه كندير فيها زيت الزيتون مع واحد الفصوص ديال الثوم بالقشوره ديالهم. كتخليهم واحد، المهم انا عندي هنايا جيال شهرين. وكتحيدي منهم دوك الفصوص ديال الثوم وهداك الزيت. كتبقاي هكا ملي يمرضوا لك الوليدات ديالك لهذا، كتسخني يديك شويه كدفيهم وكدهني ليهم الصدر ديالهم. يعني بعد ما كيكونوا مراد بالزكام. ونتمنى اني نكون فدتكم ولو شويه البنات. المهم البنات، هاد الوصفه راني معتمده عليها دابا جايه لعامين او سنتين. كانت نصحاتني بها الاخت ديالي، كانت كتعطيها لوليداتها بعد ما كيمرضوا لها بالزكام. المهم ما تنساوش تشاركوا معي في القناه ديالي ودعموني بلي لايك وبالتعاليق الزوينه. بسلام عليكم.